السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غنخدموا هذا التمرين. هذا هو تمرين من الامتحان الوطني 2010. نبداو على بركة الله. بسم الله. بارتي واحد، نبين أن لكل إكس كينتمي لآر شنو عندنا جي بريم دو إكس كتساوي 4 عاملي جوج إكس زائد واحد إكسبونسيال جوج إكس. هذه هي جي. أول حاجة خصني نشوف هاد الدالة هادي من ناحية التعريف. أنا معرف على ار راه بيان ديفيني. علاش؟ لأن هي كومبوزيسيون ديال هي مجموع ومركب دوال معرفة على ار، لأن إكس هي دالة حدودية، إذا معرفة على ار، والإكسبونسيال إكس حتى هي معرفة على ار بار ديفينيسيون. واخا يبقى لنا نشوفو دابا الاشتقاق. نقولو لدينا هاد الدالة هادي 4 إكس حدودية قابلة اسمح لي قال ار و إكس إكسبونسيال جوج إكس مركب دوال قابلة اشتقاق على ار. هنايا بغينا نقولو هاد المركب إن دوال مركب دوال شنو هما؟ هي الأولى هي إكس جوج إكس و نكتبوها إكسبونسيال هكا إكس مركب دوال قابلة الاشتقاق على ار. إذا قبل الاشتقاق على ار، إذا جي قابلة على ار. نشوف دابا ولدينا لكل إكس كينتمي لآر شنو عندنا جي بريم دو إكس. إذا ممكن نحسبو دابا المشتقة، هي مشتقة ديال 4 إكس إكسبونسيال جوج إكس. الاشتقاق ديال المجموع هو مجموع مشتقات. المشتقة الواحد هي زيرو، المشتقة الهادي هو جداء ديال أو في. المشتقة ديالهم غتكون هي أو بريم في زائد أو في بريم. المشتقة ديال بحال التسكر اللي تخليه نشوفو. المشتقة د 4 إكس هو 4 المشتقة د 4 إكس هو 4، عندنا 4 إكسبونسيال جوج إكس. نخليو زائد 4 إكس المشتقة ديال 4 إكس هكا، ونكتب المشتقة هذه هي جوج إكسبونسيال جوج إكس هكا. بون المشتقة زيرو تبقى لنا 4 إكسبونسيال 4 جوج إكس زائد 8 ياك 8 إكس إكسبونسيال جوج إكس تساوي نعملو ب4 إكسبونسيال 4 إكسبونسيال 4 إكسبونسيال جوج إكس. بقالنا هنا شحال؟ 1 زائد جوج إكس. هي هادشي اللي كنطلب منه. سؤال جوج. بارتي واحد جوج. سؤال جوج نبين أن ج تزايدية على هذا المجال وتناقصية على هذا المجال. نبين أن ج تزايدية على ناقص واحد على جوج
بلس لانفيني و لا ناقصية تناقص. الله يرضى عليكم نتوما كتبوا مزيان، لأن أنا بطابلة غرافيك ما كتكتبش مزيان الشكل اللي خصك تكتب مليح. أحسن ما أن نكتبها غير بالكاميرا هكا. تناقصية على موال لانفيني ناقص واحد على جوج ديرو مغلق كما عطاو. واخا نقول لدينا باش نعرف الرتابة خصني مونوطوني، باش خصني نكون عارف المشتقة راه ديجا عندي. لدينا لكل إكس كينتمي لR جنا جي بريم دو إكس تساوي كم؟ هي 4 إكسبونسيال جوج إكس عامل جوج إكس زائد واحد. نقول لدينا لكل إكس كينتمي لR 4 إكسبونسيال جوج إكس، إكسبونسيال ديما كيكون موجب أكبر قطع من صفر. إذا شكون بقى كيتحكم في الإشارة ديال الحل؟ إذا إشارة جي بريم دو إكس هي إشارة ماذا؟ جوج إكس زائد واحد. ولدينا لكل إكس أكبر أو يساوي ناقص واحد على جوج. شنو تبعنا نضرب هنا في جوج وهنا في جوج غتولي ناقص واحد. إذا جوج إكس زائد واحد غتكون أكبر من صفر. ومنه شنو؟ لكل إكس كبر من أو يساوي ناقص واحد على جوج جي بريم دو إكس غتكون أكبر أو يساوي صفر. أي وبالتالي جي مالها تزايدية فين؟ على مجال ناقص واحد على جوج بلس لانفيني. مزيان، يبقى لنا المجال الثاني. ولدينا مرة أخرى لكل إكس أصغر من أو يساوي ناقص واحد على جوج. شنو عندنا؟ جوج إكس زائد واحد غتكون أصغر من أو يساوي صفر. واخا إذا لدينا هذه. إذا شنو عندنا؟ عندنا جي بريم دو إكس كي دايرة غتكون سالبة، لأن هاد جوج إكس زائد واحد غيكون سالب. لكل إكس أصغر من واحد على جوج، وبالتالي جي مالها تناقصية على موال لانفيني ناقص واحد على جوج. جيد، إذا هذا عاود سالينا. ندوزو للسؤال ثلاثة. سؤال 3 ألف. السؤال غير هو نبين أن جي ناقص واحد على جوج تساوي واحد ناقص جوج على أ. نقول لدينا جي ناقص واحد على جوج تساوي، ونعوض هنا غتجينا هي واحد زائد ربعة. ربعة فاش مضروبة في ناقص واحد على جوج في إكسبونسيال جوج مضروبة في ناقص واحد على جوج تساوي واحد زائد هذه هي شحال هي ناقص جوج. نكتبوها هي ناقص جوج إكسبونسيال ناقص واحد، وهذا نكتبوه هو جوج على. إذا جي ناقص واحد على جوج هو الشيء اللي طالبين منا نكتب. تحقق أن جي ناقص واحد على جوج مالها أكبر من صفر. هنا كيعاوني باش أننا نجاوب على هذا السؤال هذا. نقول لدينا شنو عارفين جي ناقص واحد على جوج شحال كتساوي؟ هي واحد ناقص جوج على أ. ممكن تحل المقامات هنايا، ممكن بزاف الحوايج اللي ممكن دير. نشوفو هادي نديرو هي أ ناقص جوج، وعارفين على أن العدد أ أكبر من جوج. إذا هذا العدد غيكون موجب.
نكمل هنا. لدينا شنو او أكبر من جوج. إذا هذا العدد هذا و او موجب، إذا هذا العدد غيكون موجب. إذا جي ناقص واحد على جوج غيكون أكبر قطعا من صفر. جيد، مزيان. ندوزو السؤال بعد. 3 باء استنتاج أن كل إكس كينتمي ل R جي دو إكس أكبر قطعا من صفر. لدينا جي تزايدية على ناقص واحد على جوج بلس لانفيني. إذا لكل إكس كبر أو يساوي ناقص واحد على جوج تكون جي إكس كي دايرة يبقى نفس ترتيب جي ناقص واحد على جوج واحد، و جي كي دايرة تناقصية على ناقص واحد ناقص موان لانفيني موان دومي. إذا لكل إكس أصغر أو يساوي ناقص واحد على جوج شنو عندنا جي دو إكس الترتيب غيتبدل. جي الترتيب غيتبدل. إذا لكل إكس جي دو إكس كانت إكس صغر من ناقص واحد على جوج، مادام أنها تناقصية غيتبدل الترتيب ناقص واحد على جوج. ألوغ يعني في الحالات بجوج نسميو هادي واحد وهادي جوج، من واحد و جوج نستنتج أن في جميع الحالات لكل إكس كينتمي ل R شنو غتكون عندنا جي دو إكس ديما غتكون أكبر من أو يساوي جي ناقص واحد على جوج. بما أن جي ناقص واحد على جوج أكبر من صفر فإن لكل إكس كينتمي ل R جي دو إكس غتكون أكبر قطعا تريكتومون، لأن هذه أكبر قطعا من صفر، أكبر قطعا من صفر. جيد. ندوزو سؤال بارتي دو. ندوزو الجزء الثاني. الجزء الثاني الدالة فيه هي هذا الدالة F، الدالة الرئيسية هنا في المسألة. نبداو. واحد، حساب نهاية f دي x، ونبين شنو ليميت بلس لانفيني داش نو موان لانفيني دابا، موان لانفيني f دي x كتساوي موان لانفيني. نجي لهنا نبدا بالأولى. لدينا هنا بلس لانفيني ليميت بلس لانفيني f دو x تساوي ليميت بلس لانفيني ديالاش ديال لا فونكسيون هي هادي 2x moins 1 exponentielle 2x plus x plus x plus 1. Alors, égal هادي إلا جينا نعوضو هادي شحال تجينا في بلس لانفيني، بلس لانفيني هادي بلس لانفيني وهادي حتى هي بلس لانفيني. دونك هاد لي تروا فونكسيون كاملين ليميت ديالهم بلس لانفيني. دونك غتجينا نجي نكتبها هي بلس لانفيني، وعاد نجي ندير جوستيفيكاسيون لأن ليميت بلس لانفيني ديال 2x موان 1 إيكال شحال بلس لانفيني، و ليميت بلس لانفيني ديال إكسبونسيال 2x إيكال حتى هي
بلس لانفيني هو الليميت. نزيد هذاك اكس هي بلس لانفيني. جيد. Bien, ندوزو ليميت دابا في موال لانفيني. ليميت في موال لانفيني اف دو اكس يساوي ليميت في موال لانفيني ديال 2x moins 1 اكسبونسيال 2x زائد x زائد 1. إلا جينا لهنا وعوضنا غتجينا هادي موال لانفيني وهادي الاكسبونسيال موال لانفيني عارفينها أنها زيرو، تبقى لانفيني في زيرو فورما ديتيرميني. يعني ميمكنليش نحسب هكا. شنو غنفكر أنني ننشر. واخا ننشر سبحان نفكر ننشر غتجيني هي موال ليميت موال لانفيني 2x exponentielle 2x moins exponentielle 2x plus x plus 1. تمام. هادي كتشبه لهادي. هنا عندي 2x وهنا عندي او. غندير شونجمون د فاريابل باش نوصل لداكشي اللي كانوا عاطينيهم. او نضع او كتساوي 2x. اذا كانوا كتبان غير باش قدنا كان x تنظر موال لانفيني. إذا كانت x تؤول إلى ناقص لا نهاية فإن u حتى هي غتمشي لفين؟ لموال لانفيني. واخا إذا على هاد القيمة غتكون عندنا ليميت في موال لانفيني 2x اكسبونسيال 2x هي الليميت. هادي كانت x هي اللي كتمشي لموال لانفيني. دابا هنا غتولي u هي اللي كتمشي لموال لانفيني. داش غتولي لنا اكسبونسيال دو اكس اكسبونسيال او اكسبونسيال دو او. هادي شحال هي؟ زيرو. راه خصنا نكونو حافظينها. و ليميت حتى هي اكس طونفير موال لانفيني ديال اكسبونسيال دو اكس غتكون حتى هي ليميت او طونفير موال لانفيني اكسبونسيال او غتعطينا حتى هي زيرو. دونك هادي زيرو وهادي زيرو. شنو يبقى لنا؟ اكسبونسيال دو اكس ليميت ديالها شحال غتكون موال لانفيني. ما يبقاليش فيها نكتبها. نتمنى انكم صافي مكاينش مشكل. غتكون هي موال لانفيني. نزيدو هنا. اذا ضروري خصكم تكتبوها عندكم، تبقاو تكتبوها هكا في نص السؤال. انا غير الاكراه ديال المساحه ديال دابا ليميت في موال لانفيني كتساوي كم؟ موال لانفيني. نقدر ندير شي تأويل هندسي؟ لا نقدر ندير حتى حاجه دابا. واخا ندوزو السؤال اللي من بعد منه. السؤال جوج نبين أن f بريم دو x كتساوي g دو x لكل x كينتمي ل r. ثم استنتج f تساوي ديال. المهم نبداو دابا هادي ونشوفو باقي شنو. نشوفو f قابلية الاشتقاق ديالها حتى f راه هي مجموع جداء بعدا جداء ومجموع دوال قابلية الاشتقاق. لدينا x جوج x ناقص واحد ياك هو قابلة على r. إذا x جوج x ناقص واحد اكسبونسيال جوج x قابلة للاشتقاق على r. هنا ممكن أنا كاين بزاف اللي كيتجاوز هاد دراسة قابلية للاشتقاق، مي من الأحسن تكتبها. أنا هنايا حتى هنا راني اختصاص كان ممكن أنني نهضر على اكسبونسيال بوحدها ومن بعد جوج إكس بوحدها، عاد ندير البرودوي، عاد نقول أن هاد الدالة كاملة كتقبل الاشتقاق. المهم اللي بغا يزيد يفصل أكثر مزيان حاولت نختصر لأن المرة الفايتة كتبت بزاف. المهم دابا حاولوا أنكم من الأحسن أنك دير ريزونكم بيان ديطايي باش شحال ما كنتي كتبتي داكشي بيان ديطايي كتاخد نقاط اكثر كيشوف حتى المصحح كيشوف داكشي كياخدو بعين الاعتبار. قبل الاشتقاق قلنا على r.
إذا مجموع دوال وحتى و إكس إكس قبل نو صافي بلاش صافي قبل الاشتقاق لأنها حدودية. إذا اف قابلة للاشتقاق على ار، ولدينا لكل إكس كينتمي لآر اف بريم دو إكس كتساوي المشتقة هذا الشيء. بسرعة نحسبو المشتقة ديال الجداء، مشتقة الجداء. إذا نشوفو يو بريم اللي هي دو نضربها في في اللي هي دو إكس زائد يو غنخليوها هي جوج إكس ناقص واحد. المشتقة ديال إكسبونسيال جوج إكس هي جوج عامل لي جوج إكس ناقص واحد إكسبونسيال جوج إكس. المشتقة ديال إكس هي واحد، المشتقة ديال واحد هي زيرو. كيبان لي أنا كاين تعميل، غنعمل دو إكسبونسيال دو إكس. بقالنا هنا شحال؟ بقالنا هنا واحد، وهنا بقالنا زائد جوج إكس ناقص واحد زائد واحد تساوي واحد ناقص واحد هي زيرو. بقالنا دو إكس فوا دو هي كات إكس إكسبونسيال دو إكس بلوس أن، وهذه هي جي دو إكس. شو واش هي هذيك؟ إكزاكت دو إكس. مزيان ندوزو فين وقفنا؟ نحسبو المشتقة ثم الرتب. ثم استنتج أن جي تساوي يقول لدي أن مازالين في سؤال جوج. نقول لدينا رتب، نكتبوها رتب الدالة f. يقول لدينا لكل إكس كينتمي لR f بريم دو إكس كتساوي جي دو إكس، و لكل إكس كينتمي لR حتى هي جي دو إكس كيدايرة أكبر قطعا من صفر. إذا f مالها تزايدية قطعا على تزايدية قطعا على R. تزايدية قطعا على R. ثلاثة ألف. نحسبو الليميت ثم نشوف الاستنتاج. حساب ليميت اف دو إكس على إكس تساوي، نشوف نجي هنا نقول لدينا ليميت فموال لانفيني اف دو إكس على إكس تساوي هي الليميت فموال لانفيني. غناخدو اف كاملة، ناخدو اف هي هادي ونبقى نقسموها على إكس. ناخدو هادي نقسموها على إكس نكتبها غير هي دو إكس موان زان على إكس إكسبونسيال جوج إكس زائد إكس على إكس هي واحد زائد واحد على إكس. جوج إكس زائد واحد ناقص واحد، جوج إكس ناقص واحد على إكس كتساوي جوج. ليميت بلوس لانفيني ديال ليكسبونسيال جوج إكس هي بلوس لانفيني، والليميت بلوس لانفيني د واحد على إكس كتساوي زيرو. جيد. صافي اف دو ليميت غنقولو ليميت بلوس لانفيني، ليميت اف بلوس لانفيني اف دو اكس لقيناها هي بلوس لانفيني، و اف ليميت اف دو اكس بلوس ليميت اكس نوفير بلوس لانفيني اف دو اكس على اكس كتعطينا بلوس لانفيني. اذا السائل يقبل فراش الجامع في اتجاه محور الأراضي. اذا السائل هذا بعد الجاستيفيكاسيون يعني مور هذه. إذا سي يقبل فراش الجامع في اتجاه محور الأراضي. جيد. ندوزو السؤال باء 3 باء. حساب
f de x moins x plus 1. هكا واخا نقول لدينا ليميت فورمولا لانفيني f de x moins x plus 1 f de x moins x plus 1 يعني غتنقص من هذه. هذا صافي باين شنو يبقى لي تما. غتبقى لي هاد البارتي هادي هي 2x plus 1 x moins 1 exponentielle 2x. كما درنا قبيله وصافي غادي نشرح نفس لا ليميت exponentielle 2x ناقص exponentielle 2x. ديجا حسبنا هادشي تساوي شحال؟ 0 لأن كنا حسبنا هادو لأن نكتبها غير ديريكت هكا لأن ليميت 2x exponentielle 2x égal 0 و ليميت فورمولا لانفيني exponentielle 2x égal 0. التأويل الهندسي تمثل إذا دلتا y كتساوي x. إذا دلتا x زائد 1 مقارب مائل بجوار منفي المنحنى سي. جيد. هذا الفيديو الأول. يكون عندنا جزء آخر غادي نكملو فيه الدالة. نتمنى تبقاو على خير والله يوفقكم. السلام عليكم.